اخيرا لي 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 لي. اخيرا خلصنا البيت بالكامل بالكامل. اوف الف الحمد لله. والله مو صدقة انه صح اخذ مننا الشهر، بس كان شهر متعب جدا وكنا متوقعين رح نخلص اسرع، بس شفتوا يعني انتوا على سناب شاركناكم كل شيء، صار في كتير عقبات، والتريا طلعت فيها مشكلة، وغرفتي كمان صار فيها مشكلة، وكتير في قصص صارت هيك، والثلاجة حتى اخرتنا، كتير قصص تأخرت، بس الحمد لله اخيرا خلصنا وصار بيت الاحلام. لا مو بيت الاحلام الانسان دائما عنده طموح للاحسن يعني. ف كأول بيت قلنا بدبي هو بيت بجنن كتير كتير حلو. وهلا عم صوركم من غرفتي يلي انا بنظري احلى من غرفتي بهولندا، عن جد احلى. المهم هاي اللوحة شايفينها، هي هلا تعلقت هالثانية، يعني وانا عم صور لكم الجولة كانت لسه ما هي معلقة، بس بعدين هلا من شوي وصلت فرجعت صورت لكم مقطع صغير مع اللوحة لانه تأخرت يعني، فما كان بدنا نأجل الجولة مشان الاكسسوارات، بس والله كانت كتير قطعة مهمة للغرفة. المهم رح نعمل اول unboxing من غرفتي، okay؟ بس هالمرة مو unboxing مفروشات وفازات واشياء للبيت، لا خلص خلصنا من هالموضوع، قفلنا عليه نهائيا، يعني ما عاد اشتري شيء للبيت من هون للسنة، ما عاد بدي اروح على محلات المفروشات. هاي شحنة واصلة إلى كم يوم، ملابس للبنات، تعالوا نفتحها. لا اول unboxing من غرفتي. لسه هلا صورت الجولة وفورا بلشت unboxing، ما معي مزح ابدا. okay هاي الشحنة لها فترة واصلة، بس ما عم بفضى افتحها لانه عن جد ملتهية بالبيت، يعني ابدا ابدا ما كان وقتها. شعري ليش هيك؟ خليني ارجعه على النص احلى. عم بحس هاي القصة بيلبق لها افرق شعري على النص اكثر من على الجنب، لانه هيك الغرة هيك بطول بعضها احلى. okay معنا اول قطعة شكلها كتير cute. wow والله بتجنن، شوفوا لي هالفستان ما احلى، كتير حلو. هاد انا والله نسيت هاي الطلبية، صار لي زمان ما عملتها. هاد لميلا، هاد كتير حلوة. احلى شيء ب Cozy Cup انه بلشوا ينزلوا مقاسات ميلا، هاد شيء جديد. تذكروا من قبل شلون كانوا اكبر مقاس عندهم هو مقاس بيرلا، لانه هو بيبيع اكثر شيء قطع بيبيات. هلا حلقي حلقي، يلا حاجته اصلا صار لي من الصبح حاطته، بلا ما بتحمل كثير احلاق كبيرة، بحبهم يعني بس مو لفترة طويلة، صار لي شي 4 ساعات حاطته. ايه بتتذكروا شلون Cozy Cup هو بس للبيبيات واكبر شي عمر بيرلا، هلا صار ينزل لعمر ميلا، وهاد كمان لميلا. كثير حلو كثير كثير. بيرلا عندها شي بيشبهه، فهيك بيصيروا بيطقموا سوا. بده كوي طبعا كثير، وقماشته قطن يعني. من عمر 2 ل 3 years. الطلبية وقت اللي وصلتني كانوا عاملين مثل ملابس مستوحينهم من اللوحات الفنية، يعني مثلا مثل فنانين كبار لما بيرسموا لوحات وهي القصص، فهن